هو numéro 1. الله يحفظك الشيخ بو حفصة، مسلم عليك زكي. انت هو ال numéro. الله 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 الله. قال له بو حفصة يسلم عليك. الله تاع شيخ حمية عندنا ما فوتنا معاه. والله عندنا ما meilleur. فوتنا. meilleur meilleur تاع الكذب meilleur. meilleur. صافي. شحال قعدت؟ عامين في سيربيا؟ 3 سنين، عامين. عامين، عام الاول وزدت عام الزوج. عيانه تيك تيك بو حفص عيانه. Meilleur شبيك، meilleur تاع الكذب. بصح العام الزوج فيه البنة. صالحي. قتلنا. آه. قتلنا. راك في دارك جديده؟ لا لا، راني في مطرح حما. iPhone 11 زيد المطرح تاعها. انا نقرا الدار. قال لي غادي تعاير، غادي تعاير. الشيخ. آه. كاين الناس كاع ما يسقسوا فيك اذا célibataire ولا en couple. انا قعدنا شوية ما كناش. اي ودني اي ودني هاي. Répondez لهم. تمخرك تمخرك كناش بديت تبهلل. شوف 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 والله. لا ترك بيت تبهلل. Célibataire ولا en couple؟ ترك بيت تبهلل. ولا راني sérieux. ترك بيت تبهلل. ما خلاص خلاص، ما تريبونديلوش. ما راك en couple. خليني راني هكا راني هكا انا في مطرح حما خليني. راني في مطرح حما، والله لا كنت مع مسكينه دوكا. هاي مليحة. والله لا بيها. سلم عليها بزاف. خماسه قال لك وقت الزواج. ان شاء الله موراك خماسه. موراك موراك. نبداو بيك الاول. ايوا شو تحكي لنا شيخ؟ مزيان صاي مزيان. والله والو، l'entraînement الدار كنيش خويا كوالو. اسمع امين عاوز خدمني خفيف. ها. مزيان صاي فرا مزوج. صحتو على بالي. يخدم فيا بالخفيفه. على بالك؟ مزيان. على بالك بلي مزوج؟ على بالي من بكري. وهذا واسمه هذا؟ تيفو. كنا عندي خويا خلاص ما عليك. C'est bon. انا اللي ركاتني قال لي ما حامية. سما تر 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 عندك خلاص الهضرة. اقسم بالله العظيم لا جاوك شابين خويا. غدوه غير غدوه وقتاش؟ غدوه شنو؟ الاربعاء الخميس، الخميس نبعث لك في ال privé الخميس parce que ما جيتش نحي كاسكيطه خلاص. هاي صاي. اضرب بها مزيان. صالحي. هاي صاي خويا. والله اللي رحت مع زين بن عبد الشيخ. ما كانت ما تاع privé. كان تيبو كان. كان تيبو كان تيبو تيبو من بعد كملها له في ال privé. كملها له كملها له. اي صح. ذكرها ذكرها. يا مات يا والله. فكرت حاجة كنيش. احكي لي كيما قالوا لك نروح، قالوا لك زيدنا في الصاله. لا لا انا نحب تحكي لي صالحي في اسبانيا في مورسيا. في ال privé هذيك ال privé. هذه زاكي دراوي قال لك حكاية. في ال privé زاكي دوك نعيط لك ونحكي لك في ال privé. اي كني واش؟ احكي لي كيما قالوا زيد لنا في الصاله، روح هضر معايا زيد لنا في الصاله. بصح فهموا صالحي ماهمش يفهموا فيك فهموا. قلت له يحكي لنا كيما. كيما les joueurs قالوا له كنيش، كيما كان كنيش capitaine، قالوا له روح هدر باش يزيدنا في ال salaire. ايوا هو واش قال له؟ اقول كنيش يحكي هذاك هو كان. حكي تبدي. لا لا لا، نبدا انت كملها. ولا مكريزي على بالك. يدخل. يدخل. كنيش. oui خويا. اه. هي اللي ما عجبوش الحال هي. صح صالحي، احكي لنا كي كنا في السنغال ودخل عليك l'entraîneur des gardiens. رحنا درنا l'entraînement. رحت retard l'entraînement في النهار. راقد حتى 12، ما تحشمش. رحنا درنا l'entraînement كنيش خويا. بصح راقد حتى 12. تجي كيما تبليس في البرازيل. تبليسينا كيف كيف. والله كيف كيف خويا، مكتوب ربي. مع الارجنتين. انا جاي l'entraînement. انت لازم تقدم لك. ما صباعي ما. بصح والله لا بغيت نلعب. وشكون اللي ما بغاش يلعب؟ كاع هكا على بالي. ايه واش دير؟ مكتوب. يا شيخ. واش الشيخ؟ واش صرا في البرازيل؟ واش صرا؟ مكتوب ربي خويا. تبليسيت la veille ولا؟ كنت معايا مزيان. ما بصح شفتك حاكم ما صبعك. كنت معايا. كنت حاكم صبعك. fracture. وين؟ اصبعي هنا مزيان، وريتولك شتو خويا. لا لا، خرج دارت هضره، قال لك خاف، قال لك دارها بالعاني وخاف. انا ما نخافش من les matchs، تعرف مزيان. قلت لهم لا، قلت لهم. تعرف وين تقيسني نلعب. لا بالي، لا لا بالي. عرفتوا هكا كيما هكا. اصبر هاك شتو. اصبر، نبدلوا la mi-temps. دراوي قال له تبليسيت في البار. دراوي قال لك تبليسيت في البارة. ولا لا، في l'entraînement ضربت يدي مع البارة. ودراوي علاش يقول هكا؟ دراوي كان معايا تم. قول. ادخل انا. يهدر. ولا لا في البارة خويا. زكي قال لك تبليسيت في البارة. ضربت صباعي في البارة. لا بصح قول ما عندكش الزهر تمايا. والله ما عندي الزهر خويا. شي انا ويضحك خليلي يا. خليلي. بارة خليلي ولا لا بارة خويا. ما امنش ياك. لا راه مأمن. يأمنك يأمنك. أمني خليلي. كيفاش مزيان؟ والله ينتريني. والله ينتريني خويا. تلعب على بالك صيف. واش entraînement خويا؟ باش تكون خويا خلاص وخلاص العام. العام الجاي او يعرف مزيان العقلية. خويا راك على بالك. واش قالوا مزيان؟ العام الجاي الشعر والقفله. ان شاء الله حبيبي. مسلم عليك بو شكون؟ بولي. بولي شكون بولي صاحبي؟ بولي l'entraîneur تاع les gardiens اللي كان معنا. سلم عليه الدراوي خويا. صوفا صوفا تعجبني عليه à l'aise. À l'aise calme calme. Gardien لازم يكون calme مزيان. Oui. قال لك خليني لا لا نامنك خويا ما ديرش عليهم تاع مشاكل هادو. حنا تاع مشاكل. ما جيت كلاسيكو الزون. دراوي رد غير ضحك، اضحك دراوي اضحك. اضحك يا شيخ. اضحك الشيخ اضحك. كيفاش شريت هذاك الكلب يا خو؟ شريته تاعك؟ لا تاع صاحبي. واحد الكلب راسو قدام. رد. واسمو؟ من وين انت يا شيخ؟ هذاك نطقوا عليه هواري. واسمو؟ مش تاعي تاع صاحبي. واسمه ما بالكش اسمه لا راه. نسيتو او كنيش على بالو. نسيت بلي تنسى انت. ننسى انا شوية. تيبو قال لك انت مشكل كبير. شكون هذا؟ سفيان. صافا عينيا. والله لا رحمه اخويا انت سوما. مازال باش ترقد. مازال. نطلعوا خليه لي ريح معنا نضحك شوية عليه. هيا روح هيا. صح بابا صح. صح حبيبي هيا تهلا. صح صح، صح. الله في روحك. صح.